من اهل الحق يعنى. انا خويك واحب الطيب اهله. صراحة بلا عله يا جمعان. غريبة ما قال جمعان. عطهم نبغى شيء. تعال تعال سرعة سرعة على الغاز، اذا ما جاء انا ما افهم. انا هو هذه الاشياء اللي تجذب حتى سعد قحطان شوف تعبان الحين تسدح كذا يسمعها يقوم. سبعة وخاطرك بالشيء. بعض الشباب عندنا حتى تلقاه يصلي على كرسي. لا سمع لا سمع. لا لا وريتك مقطع تذكر؟ هم نقز. ايه حق اللي يصلون جالسين. قام لا لا جابوا مقطع بعرس الشيبان يلعبون على شارع ذا. ايه اخبر. كاتبين تحت تعليق هذول اللي يصلون بمسجد كراسي كراسي. والله يلعبون لعب ما يلعبون حامل. وصفوا على الغاز وعي صفي صف الرجال السنافية، صف الرجال السنافي، صفوا على صفي صف الرجال. لا شيء سبعة ولا نفس ذا نفس الشيء مرة نفس راح رجله. الربيز يقول ولا حياة لمن تنادي. ما عاد نبغاك خلاص. ها؟ ما عاد نبغاك نهائيا. تلحق سعد قحطان روح جسمي جنبه نفس. ما ابغى انفس، انا ابغى انا زامتك قبل شيء ابغى هني صفي. انت نفسك ليه منفس هناك؟ مسكوني الشباب هناك. ها؟ ليه منفس انت هناك؟ ها؟ يا اخي الرديف حقك منفس. الرديف صدق من الأخير. والله حتى انا قسم بالله على نفس مشاعر. طقمك الثاني اقسم بجلال الله اني منفس مثله سبحان الله. ليه ايش فيكم يا رجال؟ روح اقنع طقمك الثاني. والله ما يسوى روح عدل هذيك. اعيش الدنيا دونك لا ولا يسوى حياتي بالوجود. لا ما كنت اللي رحلت كيف بصبر على البعاد وكيف حنيتك راحت لوين؟ وش فيك متغير علي؟ يقول لك وينك يا ابو البراء وينك؟ يا اخي ذا القبوع الله مشغلني جدا. شكله والله انه مشغلني. لا لون زين ولا بشكله زين. حسن محمد جاك هديه مع طقم شيء. هو صرفه قال جاني هديه من المعجون. اتوقع انه هو صرفه قال في برتقال على كيفك ذاك. وجع العدو. وجع. وش بك انت؟ والله القبوع الشيء. اجعني يجعل العدو. والله القبوع الشيء. لان وجهك مثلث ما يركب عليه. الله يا وجهك انت وجهك والله كان نسيبه. عايش مغليك يا ماخذ فكري وبالي فديتك. اسمع الشغل عدود الرجال يا رجال الحين جالسين نروق الرجال. والله دبه انها ما عشتوها. جسم عدولك فكر منك شوي. يقول وينك غيابك طال يا اخي ما ادري عن شوف مغليك يا ماخذ فكري وبالي فديتك. طال الغياب اللي بلا عذر ينجيك من شرهتي والعين تبكي رجيت. الحين جينا الرجال منفس، جيت تنفس بزيادة. طيب انا اعطيك واحدة، والله هذه بطلة. ذكرني فيها هذيك. راعي الجبل عبه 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 الاول وعبه. نبغى ضبط. حسبي الله على ذا الجيب اللي يعبونه من سنوات ولا امتلأ. سمعنا انت اللي عندك. سمعنا اللي عندك. يقول ترى ما يجوا ولكن كذا. ايوه بس جد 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 جد. هو على بس بالله يا صاحبي لا بدتسن. اسمع ناقصهم ذاك ابو هذه هداء هذه هداء ابو حامد بالله اسمع ابو حامد. ققام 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 اي شيء ققام. عين هنا عي عي ابو بوتك. اسمع اسمع يقول والله هذه هداء هداء ابو يقول يلا مسألة اني احبك عاد ما فيها جدل الجد. انت والله غرقتني. ومسألة اني احبك عاد ما فيها جدل الجدال حول الغياب اللي شرهني علي. في غيابك لا اعتدل نومي ولا الفكر اعتدال. أسعد الله لو تجي عشان أعدل جدولي. الله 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 والله الذي لا ما يستاهل. حب راسه، عطى بشت ولا بشت. حب راسه، حب راسه. الله يعزك. تسمح تطلع من جوي شوي؟ الله يعزك. تعال. طيب ابو انا قاعد اعزز لك انا من اليوم. ما شفت يقول يبغى يقول قال ملزد. وش يقول؟ عقب يا وش يقول؟ صغير. قيمي. لا قيفي. والثاني ايش؟ ابو بلوس. شفت يوم دخل ضغط حالك في البنك. شفت قنقام يوم دخل البنك ذبح العالم. زينهم ما شاء الله ما شاء الله شعر. يا اخي مجنون ترى شهري ذا. فنانين. ابو لفظه من الناس. لا تبصر علي ولا تجي. ما ابغاك تقرب مني اليوم. عشان بس تتكلمني ولا ما تبغى نمرق قبليه يا ابو عند لان هذا من رقيه يبغى يصوم ما يجرحني. ما كبس الرجال ولا باقي؟ كبس. واحدة تبغى نلم جابذيه ثنتين على لا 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 سعد ما يلي العصيان ولا شيء. وش فيك انت الرجال غلط عليك وانت تقعد تراضيه؟ سعد انا اللي غلط عليه، ما هو اللي غلط عليه. وش فيك انت اليوم؟ سعد انا اللي غلط عليه. ما دخل الربيز. والله مزح فيران هنا. الله من الواقعية يا رجال، الله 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 من الواقعية هنا، الله من الواقعية. اسمع ايش يقول لكم سعد يا عيال. الله من الواقعية عندكم صح. اشرب اشرب. يلا يا ابو يوسف نبغى صفين يا غالي. ما انا في عزاء. والله الذي لا اله الا هو ان ودي انفتك نيجي لنا فرثة عاد في الشارع. تبغى تطلق. انا ما انا في عزاء لين يرضى صاحبي. اذا ما شفت الابتسامة على وجهه ما بضحك. دخل على ثم عليك يا ابو سعد من ادخل عليه هو، لا تدخل علي انا بعطيك 200. فكني منه ذا الرجال. لا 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 في واحد من اخوياي، في واحد من اخوياي يعرف الضرب. ايدك والله ما ردها الا من حي. ايدك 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 والله ما ردها من سعد. كيف اللهات حقت خالد معك؟ كيف؟ ضرس العقل حسيت يا اخي حتى اصبع فيها حموضه. هذا على مخل هذه. ابعد ابعد عني. خلاص هذا ضحك. ما ضحك ما ضحكت انا، ما ضحك اضحك من السخيف. خلونا نتفاهم يا شباب. شباب اسمع ابو حامد ابو البراء ابو البراء. ابو يوسف ابو يوسف زعل عنه ليته ظبط الوضع يا ابو. شوف الرجال بيرضى في حاله واحدة، تتماسكون انتم وياه بال في نحطكم في صف. لا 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 مسني على جرح ما يتضمن. شفت كيف؟ ما اقدر ارضى عليه حتى لو بلغ.